السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم في قناتي شيماء أبو المجد. إن شاء الله هنعمل مع بعض النهاردة صينية البسبوسة الجميلة دي بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وطعمها بقى في منتهى الجمال اللهم بارك، وهمية بجد. عملناها مع بعض قبل كده بالكراميل وكان طعمها حلو جدا ما شاء الله، وكان لونها تحفة. إن شاء الله نعملها النهاردة البسبوسة الجاهزة اللي هي بتبقى جاية في أكياس، وهنعملها وهتطلع معانا بالشكل الجميل ده اللهم بارك، وطعمها في منتهى الجمال حلوة جدا بجد. هتطلع معاكم ولونها جميل جدا ما شاء الله. نطلع حتة كده ونشوف. جميلة جدا شكلها حلو اللهم بارك. يلا مع بعض نشوف عملناها ازاي. اول حاجة كيس البسبوسة بيبقى جاهز كده اي نوع، 350 جرام، كوباية من الزبادي، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، نص كوباية سكر، كوباية من الحليب، ونص كوباية من السمنة. هنحط نص كوباية السكر، سكر حبيبات عادي بس لونه ابيض وفاتح. هحط نص كوباية حليب بس، ونص كوباية كفاية جدا، مش هحتاج النص التاني. هحط نص كوباية السمنة، انا كنت مسيحاها فهي كانت سخنة. هو مكتوب ان احنا نحط 3 معالق كبار من السمنة، بس انا حبيت ازود لها السمنة شوية فحطيت نص كوباية. ممكن سمنة بلدي طبعا او زبدة بلدي. واحط عليها كوباية من الزبادي، دي تقريبا 75 جرام. عايزة اقول لكم ان هي طعمها بجد حلو جدا زي بتاع المحلات بالظبط. هنقلبهم مع بعض كويس، ندوب السكر كويس جدا مع الحليب والسمنة والزبادي. ونضيف معلقة صغيرة من البيكنج باودر. ندوبهم بقى مع بعض كويس. طبعا نوع البسبوسة اي نوع بسبوسة موجود، ده المتوفر عندي. بيبقى في اكياس 100 جرام وفي اكياس 200 جرام، وده 350 جرام بس اعتقد انه ما بيبقاش فيه نص كيلو. بعد بقى السكر مداب كويس جدا، انزل بكيس البسبوسة. ريحته بجد فظيعة، يعني انا اول ما فتحته كده الله ريحته كانت تحفة. نقلب بس مجرد ان الدقيق يدوب معانا ويمتزج كويس جدا مع الخليط اللي احنا عملناه، مش اكتر من كده. ما ينفعش نعجن فيها كتير عشان ما تنشفش معانا، وبرده ما نكترش السوائل عشان ما تنشفش معانا. هو كان مكتوب اني احط كوباية من الحليب، بس انا لما ضفت نص كوباية بس لقيت ان هي نص كوباية كفاية جدا. معايا دي صينية مقاس 22، دي الصينية الوسط. دهنتها كويس جدا بالسمنة، وهنزل الخليط بالشكل ده اهو. ما تخليهوش سايل عن كده عشان تبقى معاكي طرية وكويسة وما تعجنيش فيها. احنا بنقلب بس مش اكتر من كده. هنحركها بقى بالشكل ده لحد ما تتسوى عندنا في الصينية كلها. شايفين جميلة ازاي ما شاء الله، واتسوت معانا بكل سهولة. معايا هنا بقى شوية من اللوز، هبدأ اني اوزعه بالشكل ده. ممكن تحطي سوداني، ممكن تحطي بندق، ممكن تحطي عين جمل، ممكن تحطي جوز هند، مفيش مشكلة خالص. المتوفر بالنسبة لك تحطيه، ولو مش متوفر بالنسبة لك ما تحطيش خالص عادي، تبقى سادة وبتبقى جميلة جدا برضو. احنا بس بالمكسرات بنعلي النكهة والقيمة الغذائية طبعا، لان المكسرات مفيدة جدا. اي كمية طبعا انت حابة تحطيها مفيش مشكلة. خلاص كده جاهزة معانا بالشكل الجميل ده ما شاء الله. انا اللوز عندي ني، ما كانش متحمص. هدخلها في الفرن في الرف اللي في النص، مشغلة من تحت بس على درجة حرارة 220 لحد ما تاخد معانا لون من تحت. هشغل الشواية تاخد لون من فوق وتبقى جاهزة معانا.
شربات البسبوسة بقى بيبقى خفيف ودافي أو سخن. بحط كوباية ونص من السكر الحبيبات بس يكون فاتح لونه أبيض، بلاش سكر التموين، وعليهم كوباية ونص من المية. معيار المية نفس معيار السكر بالظبط. هسيبهم على نار هادية لحد ما يغلوا كده. أول ما يبدأوا يغلوا سيبهم يغلوا حوالي 5 دقايق بالشكل ده اهو. هحط رشة من الفانيليا وهقلبها وهطفيه وخلاص كده جاهز معانا. مش هحط عليه ليمون ولا اي حاجة ومش هيسكر وطعمه بجد تحفة. شايفين قد ايه هو خفيف؟ ممكن بقى تحطيه وهو سخن كده وممكن تسيبيه يدفى. نشوف مع بعض بقى صينية البسبوسة. الله على الجمال بجد، ما شاء الله. البسبوسة سخنة وعندي الشربات كان دافي بس مش دافي قوي، كان سخن شوية. هبدأ ان احط الشربات. شايفين هي البسبوسة بتشرب ازاي بكل سهولة وبسرعة جدا؟ ده دليل ان هي ناجحة ما شاء الله. ومقدار الشربات بتاعنا مناسب جدا لصينية البسبوسة دي، يعني لا تزودي ولا تقللي ولا تكتري. هتحسي ان الكمية قليلة بس لا، هي مش قليلة خالص. هي ما شاء الله شربته معانا على طول. شايفين جميلة ازاي؟ اللهم بارك اهو. شايفين كمية الشربات؟ فانتي ما تزوديش خالص، الكوباية ونص كويسين جدا على الصينية دي. وشايفين لونها حلو ازاي؟ ما شاء الله. عايزة اقول لكم تبان فاتحة بس من الرينج لايت، بس ما قفلت الرينج لايت شايفين ما شاء الله لونها جميل ازاي. دي الرينج لايت اشتغل وهنا كنت طفيته. جميلة ازاي؟ ما شاء الله، تحفة جدا. هنا بعد ما قطعناها بقى نطلع قطع كده نشوف. ما شاء الله طرية جدا. عايزة اقول لكم ان هي هنا كانت لسه سخنة اساسا، وما شاء الله متماسكة وجميلة جدا. السكر فيها مظبوط ومرملة وطعمها في منتهى الجمال، بجد فظيعة. شايفين الجمال؟ ما شاء الله. طبعا جربوها وان شاء الله تعجبكم، وقولي طبعا ارائكم في الكومنتات. وما تنسوش لو الفيديو عجبكم تحطوا لي لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديدة، وشيروا الفيديو مع اصدقائكم. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.